صباح، كل سنة وانت صباح. بيتهموني اني كثير بحبك. لا دخلك ليش؟ مزوي. ليش دخلك بتحبني انت على كل حال؟ هذا سؤال. الحقيقة بحبك لطرافتك. لا ست طريفة. طريفة بوجهك، طريفة بجمالك، طريفة بشعراتك. إيه؟ شغل مين هالشعرات؟ إيه؟ شغل الله وتمشيط نعيم. طريفة بفستانك، طريفة بفنك، طريفة بحبك. إيه؟ طريفة بزواجك، طريفة بكل شيء. بكل شيء. وأهم ما في طرافتك إنه هالوجه المشرق والابتسامة المشعة الدائمة الحقيقة. ما هي الابتسامة هيدي أحلى سلاح الحقيقة. هيدي باسبور، باسبور إيه للقلوب. للقلوب. في اسأل من الوجه المكش؟ يا دلي يا امي. إيه؟ انا بهرب منه. إيه؟ الوجه المكش يا دلي ما بقدر. سر سحري. إيه؟ ابتسامتك، تاكدي. ايه انا هيك بفتكر، بتعرف لانه اوقات باخذ مثلا صوره مش عم بضحك فيها بكون كاني مش انا. صحيح. وبس اضحك هيك خلص. وبس نشوفك فيها الصورة نفتكرك وسيم. منيح اللي وسيم شب حلو احسن ما نفتكرنا حدا تاني. على فكرة بتعرفي عيد الجيش اليوم؟ ايه يسلم ليه؟ ايه شفتك مرة على التلفزيون، كنا عندك بالبيت عم نتفرج على استعراض للجيش اللبناني، استعراض عسكري. مزبوط. أول ما طل العلم اللبناني وقفتي صرت تزقفي وترقصي. دخيلك بخوت بجن. شو شعورك قولي يا عيني يا عيني، بدمي بعروقي لبنان الدنيا ترابه بخوت ما بعرف. وجيشنا حدا ما بحب جيشه يا حبيب قلبي، وفي غير الجيش. مسرحيتك الجديدة يلي عم تقدميها بكازينو لبنان كان اسمها دلع. ايه ما هيك؟ ليش سميتيها شهر العسل؟ شهر العسل لأني مناسب أكثر لموضوع القصة، وضليت أنا اسمي دلع بقلب الرواية. ضل اسمك دلع. وبعدين إذا بدنا نكتبه بالأجنبي lune de miel، honeymoon وهيك سهل، بس دلع العين صعب شوي إنها ايه ايه بسيطة. قولي لي أنت بتعتقدي إنه شهر العسل هذا من أنجح أعمالك المسرحية؟ أنا بفتكر هيك. إيه يعني أنت بتعرف أنا صريحة معك دايما، كنت دايما تسألني شو رأيك، أقول لك منيح إن شاء الله بننجح ومش بطال وهيك، لكن هيدي بفتكر إنها رح تكون إن شاء الله ناجحة. شهر العسل. ايه ان شاء الله بتروح سنة عسل ان شاء الله. يصير في اقبال. ما في واحد بيتجوز ايه؟ الا ما بيعتقد انه ستكون حياته شهر عسل دايم. عسل، وهي بتصفي بصل بالاخر. انت زبطت معك شي مرة؟ ايه شهر عسل دايم؟ يعني انا عملت حياتي كلها شهر عسل الحقيقة يعني، لكن غيري يمكن ما قدر. بمناسبة العسل، ايه شو احلى شيء بالحياة؟ الحب طبعا. الحب. ايه ايه لكن صرنا اثنين. لا صرنا كمان من هالرأي. ليلي شو تمنياتك بهالمناسبة السعيدة؟ الله يحفظ بلدنا ويحفظ لنا أبطاله. عظيم. منيح؟ عظيم جدا. شو بدك تسمعينا شي غنية حلوة مثل للجيش؟ طبعا يقبرني رب الجيش. لكن يلا يلا تلحين فيليمون. ها؟ فيليمون. ها؟ والكلمات لتوفيق بركات. برافو. وكل الأرض بتذكرنا، كل العسكر عسكرنا، وكل الأرض بتذكرنا، وما بدنا إلا لبنان ينكتب عتذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عتذاكرنا. جيش بلادي بقشع حالي، بمشي وبحكي وراسي عالي. بجيش بلادي بقشع حالي، بمشي وبحكي وراسي عالي. جيش بلادي. واشتقنا لطلة رجالك، ياما وياما صلينا لك وغير بالله ما فكرنا، وما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. جيش الوطن والحرية وسياج الوحدة الوطنية، جيش الوطن والحرية وسياج الوحدة الوطنية، جنود الأرض العادية محبة لبنان بتنصرنا، وما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. يا لبنان فرحنا بعيدك جايين نغني نشيدك، يا لبنان فرحنا بعيدك جايين نغني نشيدك، الله يديمك الله يزيدك، لولاك الفرحة بتنكرنا، وما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. كل العسكر عسكرنا، كل الأرض بتذكرنا، ما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا. وكل العسكر عسكرنا، وكل الأرض بتذكرنا، وكل العسكر عسكرنا، وكل الأرض بتذكرنا، وما بدنا إلا لبنان ينكتب عالذاكرنا.